أما هاي أزكى وألذ وأسرع كيكة برتقال. حبة برتقانة زي هاي بدنا. وهلأ حنفقش 3 بيضات والفانيلا وكوباية سكر. حضيف نص كاسة زيت، ربع كاسة لبن. أنا عندي كوباية وثلاث أرباع تقريبا طحين، هحط عليهم ال baking powder. وهلأ هيك بعد ما نخلنا كل المكونات الجافة وحنضيف عليها المكونات السائلة، نخلط شوي شوي. هسكب خليط الكيك في قالب مدهون. تمسكوا القالب هيك وتعملوا هاي الحركة لحد ما تطلع عندنا كل الفقاعات هاي الكبيرة وتتوزع العجينة بشكل متساوي في القالب. على فرن حامي بس مشغل من تحت. ويلا عصير وحدة برتقانة وبنسقف فيه، بتزينوها بشرحات البرتقان.